أساسية. المجال الأول هو مجال العرض التربوي، المجال الثاني العمل التربوي، والمجال الثالث هو التعبئة والتواصل. فيما يخص العرض التربوي، والهدف الأساسي منه هو تشجيع التندرس وتعميمه خاصة بالوسط القروي، وكذلك التصدي لظاهرة الهدر المدرسي والانقطاع المبكر عن الدراسة. في هذا الإطار تم التركيز في هذا المجال على عدة محاور، ومن أهمها المحور المتعلق بتعميم التمدرس أو توسيع العرض المدرسي، وذلك على سبيل الإخبار فسوف يتم اعتماد 22 مؤسسة تعليمية خلال الدخول المدرسي الحالي إن شاء الله ابتداء من 11 سبتمبر 2013، منها 3 مدارس جامعاتية، وهي هذه المؤسسات جاهزة على مستوى البناء وعلى مستوى التجهيز وكذلك على مستوى الموارد البشرية. المحور الثاني المتعلق بالدعم الاجتماعي بمكوناته الأساسية، مكوناته الخمس. المكون الأول متعلق بالمليون القضاء، فبالنسبة للإجراءات اتخذت منذ شهر يونيو وشهر يوليوز باسترجاع الكتب الصالحة للاستعمال، وكذلك تحديد الحاجيات، جميع الحاجيات للمؤسسات التعليمية مع الكتبيين، وإعلان عن طلبات العروض وجميع المساطر المنافسة، وسوف تكون إن شاء الله جاهزة في خلال الانطلاق الفعلي للدخول المدرسي. وسوف يستفيد من هذه العملية 226,600 تلميذ وتلميذة، حيث أن الابتدائي سوف يستفيد 206,000، ونسبة التغطية 100% بالوسط الحضاري والوسط القروي. وبالنسبة للإعدادي 19,300، والتغطية بالوسط القروي 100%. المكون الثاني هو الإطعام المدرسي. بالابتدائي سوف يستفيد 135,000 تلميذ وتلميذة، ونسبة التغطية بالوسطين الحضاري والقروي 66%، وبالقروي 100%. إلا أنه بعض النيابات التي تعرف نسبة الهشاشة ونسبة الفقر بنسب مرتفعة، جرادة، بيلي ودريوش، نسبة التغطية 100%. جميع التلاميذ الابتدائي يستفيدون من خدمات الإطعام المدرسي بالابتدائي. الإطعام الدراسي بالإعدادي 3,700 مستفيد ومستفيدة أو تلميذ وتلميذة، وكذلك الأكاديمية تتوفر حاليا على أو سوف تفتح أبواب الداخلية 66 داخلية بمختلف الأسلاك، منها 16 الداخلية ابتدائية، سلك ابتدائي، حيث تتوفر الأكاديمية على 16 مدرسة جامعاتية إن شاء الله ستفتح أبوابها أو خدمات الداخليات ليلة 11 سبتمبر. بالنسبة للمكون الثالث هو البرنامج التيسير أو البرنامج الدعم المادي المباشر، 37,400 تلميذ وتلميذة يستفيدون من هذا البرنامج. وكذلك المكون المتعلق بالنقل المدرسي، حيث أسطول النقل المدرسي على مستوى الجهة تم تعزيزه ب7 حافلات، تم اقتناؤه مؤخرا بمعدل حافلة لكل إقليم، وتم توزيع تحديد الجامعات القروية المستفيدة من هذه الخدمات أو من هذه الحافلات. سوف يستفيد على المستوى الجهوي 4,600 تلميذ وتلميذة من النقل المدرسي. المجال الثاني الأساسي هو مجال العمل التربوي، والهدف منه هو تحسين جودة التعليمات. وفي هذا الإطار تم الحرص على استثمار العرض الذي تم تقديمه من طرف المفتشية العامة للشؤون التربوية للوقوف على نقاط القوة ونقاط الضعف للجهة الشرقية، وفي هذا الإطار تم تحديد منهجية العمل، وهي على أساس تثبيت المكتسبات وتثمين نقاط القوة، وبالنسبة لنقاط الضعف تطويقها وتداركها. من بين نقاط الضعف اللي كانت تعرفتها الجهة الحمد لله بفضل المجهودات نتاع الجميع، هي مناسبة اللي كنشكر جميع المتدخلين والشركاء في هذه العملية، سواء مفتشين، مديرين مؤسسات تعليمية، نساء ورجال التعليم، كذلك الجسم الصحفي ووسائل الإعلام، على أساس أن تكون إن شاء الله الانطلاقة الفعلية بالمؤسسات التعليمية يوم 11 سبتمبر بالنسبة للابتدائي، ويوم 12 سبتمبر بالنسبة للثانوي. وما يميز هذه السنة الدراسية هو إعطاء الانطلاقة الموحدة ما بين التعليم العمومي والتعليم الخصوصي. كذلك من بين العمليات الأساسية
العمليات الأساسية بالنسبة للعمل التربوي هو توزيع مناطق التفتيش وتغطية جميع المناطق يعني خدمات أو بعملية التأطير التربوي. تم عقد لقاءات مع المفتشين على المستوى الإقليمي أو على المستوى الجهوي لمباشرة المهام ديالهم. ومستجدات كذلك هذه السنة بالنسبة لهيئة التفتيش هو تنزيل المذكرات الوزارية في شأن عدة العمل على شكل إعداد برامج عمل سنوية لكل مفتش ومفتشة، وكذلك إعداد بطائق تقنية والقيام بزيارات ميدانية للوقوف على زيارات مؤسسات التعليمية، سواء الزيارات الصفية أو الزيارات المؤسسات التعليمية لمختلف التخصصات ومختلف الهيئات. العملية كذلك بالنسبة للعمل التربوي الحرص على تطبيق التوقيت اليومي المجال الحضري بالسلك الابتدائي، إذا باستثناء بعض المناطق ممكن أن تعرف الإكراهات سواء على مستوى الحجرات أو على مستوى الموارد البشرية. المحور اللي كنت نسيته بالنسبة للعرض التربوي هو مجال الموارد البشرية. على محور الموارد البشرية على سبيل الإخبار أن حصيص الجهة الشرقية استفادت من 634 خريج وخريجة، وهذه السنة الحمد لله نعتبرها إيجابية، حيث أن تم توزيع هذا الحصيص على مختلف النيابات بحضور السادة النواب وكفريق، يعني بمنهجية العمل تاع الإدارة الأكاديمية في إطار فريق جهوي متكامل متجانس. تم تخصيص 80 منصب لنيابة وجدة لخلق واحد حركية لنساء ورجال التعليم، وكذلك لتعويض هيئة التدريس التي تم إحالتهم على التقاعد. فبالنسبة للمجال الثالث وهو مجال التعبئة والتواصل، هذا الإطار يعني كان الهدف الأساسي هو التعبئة حول قضية التعليم، حيث تمت الإشارة أن استثمار نقاط العرض نتاع المفتشية التعليمية المفتشية العامة للشؤون التربوية للوقوف على بعض نقاط الضعف فين كاين الجامعات اللي كتستفحل فيها ظاهرة الانقطاع أو ظاهرة الهدر الدراسي. في هذا الإطار سوف يتم إن شاء الله تنظيم قافلات للتعبئة وكذلك إعداد برامج إدارية وندوات صحفية في هذا الإطار. وعقد لقاءات مع الإدارة الترابية مع السيد الوالي والسادة العمال، وكذلك مع السيد والي الأمن والمصالح الإقليمية ومختلف المجالس المنتخبة، مجالس إقليمية ومجالس الجهوي. وهذا الإطار بعد كنشكر المجالس المنتخبة على رأسهم المجلس الجهوي الدعم اللي قدموه سواء على مستوى المليون محفظة، قدموا دعم بمبلغ يناهز مليون درهم، وجميع الأطقم في عملية المليون محفظة توزعت على جميع النيابات الإقليمية، وكذلك بعض المجالس الإقليمية اللي قدمت الدعم في إطار سواء الدراجات الهوائية أو المليون محفظة، والمجلس العلمي المحلي بوجدة يعني نشكروه من هذا المنبر على الدعم اللي كيقدموا القطاع التعليمي. إذن هذو الاستعدادات الكبرى أو الخطوط الكبرى لتحضير لتحضير الدخول المدرسي 2013 و 2014، ونتمنى إن شاء الله يكون دخول مدرسي ناجح ومتميز، بكم أن أول دخول مدرسي يكون يعني كان على رأس هذه الأكاديمية، ونتمنى إن شاء الله التوفيق لتلامذتنا وتلاميذنا والبلوغ إن شاء الله المؤشرات جد إيجابية. ومناسبة كذلك نكرر اللي كنشكر وسائل الإعلام والجسم الصحفي على التعبئة والدعم والمجهودات المقدمة لقطاع التعليم. شكرا لكم.